والعشرة من عشرة. غبي الاسد فترة القرد اتنطط بقى يطلع الغابة مع كله بيخبط. رجع الاسد غابته لقى قرد متصير فندهله قال له انزل. القرد قام عيط اسف يا سيدي الناس بالله ما تتغاب ارجوك سامحني خلاص على مسمع الغاب. هعيش واموت نسناس يا مالك الغابة هعيش واموت نسناس يا مالك الغابة. الملك للمالك اسلك ياللي مش سالك ده المحور على سالك وانت لسه مش سالك. طول عمري ابن حلال وماليش في اي شمال بس الصحابة اندال حطوني في حكاية. سقونا انا الخمرة بالكيف وسطلوني ودوني للحمرة في مؤامرة حطوني. فجأة الظابط يجي وسرقته في العالي الحقني يا صديقي رجليا خيناني. الكل ما دخل عون وسابوني وحداني خدني الظابط على اسمي في الحجز ورماني. علمني يا زماني ازاي اكون جاني ما انت الصحاب جواك صيني وتايوان. ما بقاش في ملح وعيش بقى في كيوف وحشيش عايشين في زمن ابو لهب. كفار ما بتسميش كفار ما بتسميش